ما ترجع قلبك قبل ما يجي اليوم وتسافر. استطاعت المطربة التونسية الراحلة ذكرى من خلال هذه الأغنية أن تفرض وجودها بقوة في الساحة الفنية العربية، حين حققت هذه الأغنية انتشاراً واسعاً وأكسبت صاحبتها محبة جمهور الفن بسرعة لافتة، وجعلتها واحدة من بين أشهر مغنيات جيلها وخير سفيرة لبلادها في مجال الغناء خلال فترة تسعينيات القرن الماضي. ذكرى محمد الدالي التي ولدت في 16 من أيلول عام 1966 في تونس كانت قد بدأت الغناء منذ الطفولة، فلفتت أنظار من حولها إلى صوتها الواعد، وحازت على المركز الأول في برنامج هواة اسمه فن ومواهب عندما شاركت فيه وهي بعمر 17 عاماً. بلدي ومحبوب وديني زاد وجدي والبعد كويني. درست الموسيقى وسجلت أول أغنية لها عام 83 حملت عنوان يا هوايا، وهي أغنية شاركت مغنيتها عقب طرحها في مهرجان قرطاج الدولي. انضمت ذكرى للفرقة القومية للموسيقى العربية في تونس، وفيها تعرفت على الملحن التونسي عبد الرحمن العيادي الذي قدم لها كثيراً من الألحان لاحقاً، لتشكل معه ثنائياً ناجحاً استمر سنوات. ذاع صيت ذكرى بشكل واسع في تونس، سجلت 4 ألبومات غنائية ولقبت هناك بصاحبة الصوت الملكي، قبل أن تتنقل بين بلدان عربية عدة، من بينها سوريا التي أقامت فيها لمدة عام، وليبيا التي استطاعت أن تبرز فيها كمغنية عربية تتقن أداء اللون الليبي، ويتم اختيارها لتصنف كأجمل صوت عربي غنى تراثه في تلك الفترة. أقامت أيضاً في المغرب قبل أن تتنقل إلى مصر وتتعرف على الملحن هاني مهنا وتستقر هناك، وتطلق ألبومين غنائيين في العامين 95 و 96 ابتدأت بهما شهرتها عربياً. لمع اسم ذكرى سريعاً ووصف صوتها بالذهبي. أشاد كثير من النقاد بإمكانياتها وطاقتها الصوتية العالية التي تحمل طابعاً خاصاً مكنها من التصدر في الساحة الفنية العربية، وبإحساسها المرهف وحرفيتها وقدرتها على أداء الألحان الصعبة ومختلف أنواع الغناء بما فيه القصائد والموشحات واللون الطربي. مش كل حب بينتهي تبقى انتهت بعد الحياة، ولا كل قلب بينجرح بيقضي عمره في نار قدمت ذكرى أغنيات باللهجة الخليجية، ووقع الاختيار عليها كأفضل مطربة من خارج دول الخليج تؤدي اللون الخليجي. شاركت محمد عبده في دويتو غنائي بأغنية حلمنا الوردي، وطلال مداح في ابتعد عني، وأبو بكر سالم في يمشغل التفكير، وعبد الله الرويشد في ما فقدتك. واشتهرت لها أغنيات كثيرة من بينها الأسامي الله غالب وكل اللي لموني. آخر الألبومات التي أطلقتها ذكرى كان يوم ليك عام 2003 قبل فترة وجيزة من رحيلها المفجع، بعد أن قتلت على يد زوجها أيمن السويدي في صباح 28 من تشرين الثاني ذلك العام، في حادثة صدمت جمهورها وشغلت وسائل الإعلام العربية لسنوات. توفيت ذكرى باكراً عن عمر ناهز 37 عاماً، لكنها تركت إثراً جميلاً ما يزال باقياً في ذاكرة وقلوب محبيها في تونس
والوطن العربي حتى يومنا هذا.